عليكم. وعليكم السلام زيدون ورحمة شلونك؟ الله وبركاته. الحمد لله. شلون صحتك؟ والله ماشي الحال. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون عايشين على الفني؟ العمالة. لا مجال نعم، كذا الحمد لله. العمال قبل. سولف مو لي. هاي العمالة، احنا ناس انا واصل صيتي منا ايران، من ايران السعودية، السعودية من هنا. عندك وين؟ الملك حسين، من الملك حسين منا لمصر. كلها تعرفني. كذا. غير اكو شغل وتشتغل وتاكل لك خبز حالك حال الوالد. لا ماكو. لا اني بجامعة ولا اني طالب جامعة صحيح. ولا اني طالبة جامعة. هي هاي الصحيح، هي هاي الصحيح. زين، ابو زيدون. نعم. سولف لنا على جدك من كان يدرس بالجامعة. بالجامعة كان جدي يذهب إلى الجامعة، الجامعة هسه حاليا 100 فلس توصل بيها من الهذا للجامعة. أخوي فقبل الجامعة تختلف عن هسه، قبل الجامعة يا أخواتي يا أخواني الطلاب ويا أخواتي الطالبات، الجامعة قبل تصعد منا بايسكل لأمريكا، تروح الصبح وتحل ب 12 توصل لها الساعة بالثنتين الظهر. هاي قبل. قبل. إيه. ومن يدرسون كل excuse me please I am a visitor here what's that flag on that I can no see is very well is the Iraq flag was that white black and green how كله انجليزي. ما عندهم عربي. نعم. ولا قطرة عربي. كله. انجليزي. كله انجليزي. فاخويا هسه طلابنا هالوقت هم عندهم شوية. زين، هم كان عنده علاقة فرد شيء هناك بالجامعة. يحب الجامعة. هو يحب هو وجهه مثل مدينة الالعاب شع نور. والله يعني كان عنده لقبل سابقا من تطفى الكهرباء بدون يعني الديرة كلها الضوء بوجهه. الضوء، الضوء الديرة من وجهه، من يطلع برا الوالد تعمى تلبس اقنعه مثل اللحية وجه. نعم هذا جد. نعم. يعني كان طالبه من الطالبات حبته عشقته، كتبت له message، ودت له ودت الصورة، يعني ما خلت شيء ما ودت له، بحيث بس يلتفت عليها ويحبها. قال لها جدي انني لم احبك، انت اجنبية وانا عربي. ما صارت. اي فما اقدر اخذك. هاي من امريكا. وشعر لها شعر. شعر لها. قال لها صقر الازام طبيم ومثل الصقور يتعنى للكلفات وجناحه مكسور. الله. وقالت له يا صقر الازام طبي قابل البومه يتعنى للزرزور يغسل هدومه. اخوي مع تحيات امانه حنيش وطلاب جامعه شط العرب. اشكرك.